مع الخيل يا شقرة. حروفا جمعتها دون عناء، بعيدا عن وجع الرأس والسرحان في اللاوعي. ماذا يعني لي ذلك الوزن؟ ولماذا أتقيد بالقافية المتعصية على تفكيري وخيالي المتوقف عن الإبداع؟ وكيف أغوص في بحور قد أغرق فيها دون قصد أو بقصد؟ لماذا أمخر في بحر من الوهم أبحث عن سراب أتأمل ذلك الحب الجارف الذي جمع بين قلبي زنبقة وشوتر، وما نتج عن ذلك الحب العذري بظهور رأس كرأس جعفر المتوشح بالفراغ والغباء. فأعود صفر اليدين وكأني أبحث عن سراب، أداعب أصبع قدمي اليسرى وظفرها الأيمن المفقود منذ زمن، فأشعر بالحزن ينساب إلى النخاع. ما أمر البحث دون جدوى. فكرت كثيرا بعدما سمعت كلاما سهلا وبدون معنى. المهم أن أكون شاعرا وأعجب البعض دون الكل. أحرك أصابعي في الهواء، أشخص ببصري للأعلى متأملا في غباء كلماتي المتقاطعة وثقتي الكبيرة فيما أقول رغم عدم فهمي لذلك الرغاء المتناثر من حنجرتي. أسبح في عاصفة من الوهم، أتخيل ثم أتخيل وأعود دون حصيلة تذكر. تأملت كثيرا في وضعي الحالي وما مضى من عمري، وتعبي في اختيار الكلمات المنمقة التي أتعبتني وأضاعت جهدي ووقتي، فامتطيت صهوة محبرتي وتوشحت يراعي، وحاولت أن ألحق بالركب. مهلا مهلا سألحق بكم، فسيري مع الخيل يا شقرة. ما أسهل اللحاق رغم ضعف الراحلة وعجز همتها. معذرة أبا الطيب، فلو كنت حولي لصفعتني على قفاي، ولكن هذه ذائقة وقريحة فرضت، فلا بد أن نمتثل لها رغما عني وعنك. فقد اختلف الزمان والمكان وتبلدت الأذواق فأصابتني العدوى، سأمتثل لذلك يا شاغل الناس. وبعد ليل طويل من السماع القصري لذلك النعيق المتدفق من جعبتي الفارغة، سأطفئ شموع فرحتي في نور مسائي المتلحف بصقيع الصيف، وأشعل مشكاتي في عتمة الصبح
الدامس الملبد بشفق الغروب. وأكرر اعتذاري أبا الطيب، وأكرر اعتذاري منك أبا الطيب، فهذه بداية النهاية، والأمر ليس بيدي أخيرا وليس آخرا، سأتخلى عن محبرتي. ويراعي وأستبدلهما بحروف جوالي الغبي والغير ذكي. سأرمي برصاص الرحمة على جوادي العربي الأصيل، وأستبدله بالسكوتر، فأسرع للوصول دون عناء ومشقة ودون خسائر من طعام وشراب وعلاج لأمراضه وأفكاره المتلبدة، وسماع الأصوات الناشئة عن الصهيل والحمحمة، وأكتفي بالهدوء ورغم الخطر بعدم وجود الكوابح وسرعة الانقلاب. وداعا أيها الحرف القديم، فقد أتعبتني كثيرا باللهث وراء الكلمة الرصينة والبيت الموشى بالعروض وبلآلئ البحار الستة. وداعا أيها الحرف القديم، فقد أتعبتني كثيرا باللهث وراء الكلمة الرصينة والبيت الموشى بالعروض وبلآلئ البحار الستة. سأرفع شعاري الجديد مع الخيل يا شقراء، والسلام، مع تحيات أحمد المباركي.